اكو لواعيب هواي يعرفون يلعبون، لواعيب فرق شعبيه، لواعيب اختاروهم بالانديه، بس احنا اختارناكم لهذا اولا تلعبون بغيره خوش وخوش تسمعون كلام. اكو لواعيب هواي عفناهم، كلهم عفناهم على صفحة. اليوم اللعب، هاي اللعبة تختلف عن كل اللعبات. اول مرة تصعدون نهائي، ما يخالف، قدمتوا واديتوا، لو حتى تخسرون بارك الله فيكم. بس اليوم نريد شنو؟ لا، اليوم جماهير ما نريد فضيحة، نريد لعب حلو، لعب تكتيك، لعب اناقة. ما اريد واحد ها تعال بدل فلان وعلان. انا سمعت حكي عليكم من هناك، خبروني قال فلان حاطين واحد حاط برا الاخر. هذا الحكي ما اريده. من الطبول ناس قلب ناس على قلب ناس. هاي وحده. ثانيا انا ليش جبتكم تختاروا ما تلعبون؟ لان انتم تلعبون كله قلب واحد، ماشي؟ التشكيلة هناك راح اسويها وافهم اللي ما يتفهم، اللي هنا حاط. حط شيء. وتحية للسايق. داوود.